والضماد. يا ابويا ولكم انا هيك شرطة عمري كله ما شايف، ولكم بس اغفل عنه ينسدح. تقول له شهرين ما نايم. اخ بالله شلون؟ شاو امن واستقرار الناحية نعوف الحرامية. اخ اخ انا الك ضميد. انا بعد بيتي النوب عايف الواجب وشالح. اخ ابويا وروح ابوي تغيفل، انا ما حيلك مجلس تحقيق يا ضمد. تعال عاتبني الضمد. جاوة وين؟ شو طول؟ نايم؟ خير ضرب؟ نعم عريف. او حمس حتى حمس. ايش عندك اقول لك هنا؟ شاوينا نعم. شاوين تنام؟ خوش يا بعد بيتي، شا ظل على نومتك، ظل. كلتات عريفي امروتك التوبة وروح ابوك بعد ما اسويها، بس هالنوبة عريفي. شاولك ايش قلت لروحك من نمت بالتوغي؟ شاوينا نعم. انا جايبينك تنام يا تحرس الوادم. بالله دخل علينا مشتكي وشافك بكامل غيابتك من سدح بالتوغيف، شي يقول علي؟ عارف شتاقة التراجف منا التسيم كلها، شرطة عندنا ينام بالواجب. شرطة أول. أو حاس وتقولها ولا مستحي، تعال على حسب الشرطي يسلم النقطة ويروح لها لموش. شلون ابات هنا؟ أحسن من نتبات عند أهلك، من حيث أنا راح أكتب بك وأشدك من السلك كله. بالله شو يقولون علي بالسلك؟ ها؟ يودروا إلا استغي. شا بس أنا لا نام. شنو قصدك ولا؟ خاف تشوفني نايم، ترى أنا قاعد من حيث أنا ذيب، أغمض عين وأفتح عين. شا وش يخير القلب النقطة قلم؟ خايب هذا تمويه. لا بروح ابوك. ايه بروح ابوي. شوف ابني غمد، العريف ارنيف لزوم يعرف بكل شيء. عريفي كان اتعلم منك. خير ضبط اتعلم مني كل شيء. زعم شنو هاي خبره ببلاش الك، وباشر عقبه انا من اطلع تغاعد انت تصير بمكاني. رحم الله والديك عريفي، هسه شلون ما طلعنا عليك. خوش خوش كسرت خاطري. يلا يلا تعال. الف رحمه على امك وابوك عريفي. تعال. رحم الله والديك. يلا رحم الله والديك عريفي. عيش يلا يلا ابن ضمد، يلا يلا ابن ضمد. نعم عريف. هسه انا شنو كل هذا الغفل يمك؟ هسه انا اريدك بكل خويه تاخذ بسطان اخوك، واريدك تدهك دهك، اريد اكون يبرش. شلون؟ خايب هاي.